يا هلا، حياكم الله. عندنا اليوم اللي هو كراسي الماكينة لأي سيارة. وشو سبب خراب كرسي الماكينة وكيف تكشف انه خربان كرسي الماكينة؟ سبب خراب كراسي الماكينة اللي هي اغلب شيء المطبات بشكل مستمر. يعني بعض الناس ياخذ مطب وهو على سرعة معينة باستمرار ولا يهتم للسيارة ولا. الحاجة الثانية، كيف تكشف انه خربان الكرسي؟ طبعا بعضكم يقول انا اشوف الكرسي متشقق الربل، هذا واحد. الحاجة الثانية انك اذا كنت مشغل السيارة تحس السيارة البدي فيها رقة، فيها اهتزاز، لو حطيته بنمره نفس الحكاية. وبنفس الوقت تكشفه إذا دقيت السلف تبي تشغل السيارة تحس إن الماكينة تهتز هزة ما هي طبيعية. هذه كراسي الماكينة، وأحيانا تكون على سرعة 90 كأن السيارة متوترة.